دابا راه منتخب الكبار، هذا راه حيد لي العاطفه، حيد لي كلشي. عندك توني، هاك توني دخل تلعب، جاهز نتريني، هاك توني دخل تلعب. باش تقول لي جبت هذا عنده تجربه ال vestiaire كذا، داكشي ما بقاش عندنا، داكشي ما بقاش في اوروبا ولا عندنا حنايا هادشي. حكا دوز 5 سنين 6 سنين مع المنتخب، جبتوه باش حكا ندير داكشي ديال الروطانه. نخلي ال groupe، اما نخلي groupe مجموع هذا. روطانه، خليه اخويا في روطانه. احساس وداكشي، خلي المغنيين طيح ال courage. donc دابا الدراري، l'objectif ديال هاد les deux matchs اللي غيكونوا، donc شنو في نظركم؟ l'objectif هي تجرب le فهمتي، le plus de joueurs possible. في نظرك انت باقي الوقت نبقاو نجربوا حنا؟ كتجرب مثلا، انت كدوي على كتجرب، شنو غتجرب؟ انا ضد l'ossature كاين. انا بالنسبة اللي غتجرب، اللي لعبه جداد هو ازنو ووحدي. donc انا ندوي معاك دابا، انا les choix ديالي مثلا، انا غنلعب انا ازنو في la gauche ونلعب مزراوي في la droite. اه oui. وغنلعب ف l'axe. غنلعب، شكون اللي كاين ف l'axe؟ كاين عبد الحميد، عبقار. غنلعب عبد الحميد وعبقار. الدراري اللي ما شناهم. وغنلعب شكون كاين؟ امرابط وريشاردسون في ال milieu. بلال خنوس. بلال خنوس. تيرغالين. تيرغالين. دياز. لعب تيرغالين وريشاردسون ودياز. نجرب، هذا هو التجريب. اش غندير دابا؟ بالنسبة دابا، بالله عليك مهدي، شنو je vais perdre des points في classement mondial؟ تروح نربح الكابون، شحال غتزادني؟ جوج، ثلاثه. ولكن واش كاين الوقت باش نبقاو ديما حنا نجربوا؟ كيفاش كاين الوقت؟ حنا في chaque باش عندك حنا في كل ماتش دابا خصنا نبقاو نجربوا. دابا انا مهدي، اسمح لي يا توفيق، دابا انا ما جربتش تيرغالين مع ريشاردسون في هذا الماتش. اش غيعطيهم؟ انت غنجربهم. راه شفناهم في العاب اولمبيه. كيفاش شفناهم؟ راه l'équipe nationale. هذيك. لا، بانوا بانهم مفاهمين بجوج. اي، ندخلهم. بانوا. غنزيد عليهم مثلا دياز، ما عمرو لعب معاهم. شوف. اما باش تلعب لي مرابط اوناحي كذا، راه بلا ما نجيبك انت entraîneur، تريح تماك. لا، راه مشات توفيق، ريح. مشيت انا نريح، ندير رجل فوق رجل ونحط تشكيله، حكا بونو، ها مزراوي، حكيمي، وبداو يلعبوا هما. ce sont des matchs هادو واخا officiels. راه كنا كنلقاو مشكل. les points عاوتاني هاد les deux matchs. كنا كنلقاو مشكل، كنا على المرابط كان خدا حمراء ولا ما كان موعد blessé، كنلقاو مشكل. شكون اللي غيلعب في هذاك؟ دابا اسمح لي، دابا الكابون فين تلعب معاهم؟ اكادير. اكادير. وبالله عليك انت دابا à domicile. les deux matchs عندك في اكادير. علاش غادي ندخل انا في متاهه ديال لا خصني ندخل، عرفتي شنو، خصني نربح بثلاثة ولا بسته؟ انا عارف les qualités ديال les joueurs ديالي، ندخل اخويا je vais tester le maximum. كنتي معاهم في الاولمبيا، عارفهم، كلشي عارفهم، ماشي ما حتى واحد ما عارف.